بروميي بروتوتيب اللي البروفي ديالو غيكون محطوط على اس تي ام لوب. كما قلت البروفي ديالو غيكون محطوط اوبن سورس باش كلشي غيقدر يكون عنده واحد لاكسي لتو سكي تكنيك سيستيم ميكانيك الكترونيك اتسيتيرا اتسيتيرا. دونك دابا نديرو واحد لا بوتيت ديمونستراسيون ديال الاستخدام ديالو. غادي نشعلو بسم الله. الدوزيام ديالو مشعول. دونك كما كتشوفوا عندنا واحد ليكرون هنا كتافيشي لنا تو سكي فوليوم بريسيون اي سيكل بار مينوت اللي كنقدروا نتحكموا عليها بالمنيو اللي عندنا. بيان سور كما كتشوفوا هنا كاين واحد لا سيمولاسيون ديال كومون كتنفخ وكتنفذ. وبيان سور راه عندنا توت لي زانفورماسيون باش الطبيب فيزويلمون وحتى بالصوت يقدر يعرف واش لا ماشين خدامه ولا ما خداماش. دونك عندنا ان بوزور كينديكي بلي لا كومبريسيون الي اون تران دو الي اون بروغري. وعندنا واحد ديليت فيزويل باش الطبيب عاوتاني يقدر يشوف بلي الماكينه خدامه ما كاين حتى شي مشكل. عاوتاني ان اوتر بوان فيزويل اللي هي الجاجه. دونك الدكتور عاوتاني عنده واحد الكونتاكت فيزويل مع لا ماشين كيشوف راهي خدامه راه كلشي مزيان. بيان سور عندنا واحد لابورتير هنا باش هاد البرودوي هذا فاش كيكون اون فوا كنسالي لا برودكسيون ديالو الطبيب كيجي وكيحط هاد البي ام في باك ديالو. دونك كيجي الطبيب كيجيب ديالو كيحطها تما. و بور موديفي باغ اكزومبل لي سيك بار مينوت عندنا هنا دو بوطون. دونك مثلا الا زدتو نقدر نطلع حتى ل 60 سيكل بار مينوت. دونك كنشوفوا بلي لي سيكل كيتزادوا. علاء المدني اليف انجينيور شيرشور في لي زيتازوني في إلينويز انستيتوت اوف تكنولوجي في شيكاغو. دونك فاش جيت المغرب في شهر جوج شفت بلي الوضع ديال الكوفيد 19 في المغرب كيتزاد بزاف ديال المشاكل اللي كتوقع. فانا كاليف انجينيور ومواطن فكرت بلي خصني نلقى شي حل باش نعاون البلاد. دونك درت المجهود ديالي كامل. دونك صاوب دي ديزاين ميكانيك والكترونيك باش نصاوب واحد الجهاز ديال التنفس. والحمد لله شكرا لي سبونسور تمكنت باش انني نلقى واحد البلاصه فين نخدم نلقى دي ماتيريو اللي كافيين. وتمكنا باش اننا نصاوب واحد البروتوتيب لو اوبيراسيونيل 100% خدام ما فيه حتى شي مشكل. وان شاء الله فاحنا ما كرهناش نبداو اون برودكسيون اون شين دو برودكسيون باش نقدروا نصاوبوا من 30 حتى ل 50 يونيتي في النهار. ان شاء الله نبداو بور سوفي دي في وان شاء الله كلشي يدوز مزيان. ابتداء هذا الاسبوع هذا البروتوتيب غادي يبدا يتبريزونطا المستشفيات الاطباء والدوله ان شاء الله باش ناخذوا واحد لاكور اللي هو جينيرال 100% باش ان شاء الله ناخذوا لي زوتوريزاسيون كاملين اللي خصنا باش نبداو لا كوميرسياليزاسيون. يوسف الرحماني صاحب مقاوله صغرى حديثه الانشاء بمدينه طنجه. كان لنا الشرف اننا نخدموا مع المهندس علاء المدني في هذا المشروع هذا اللي خدمنا فيه حنا كمصممين. وطبعا لبينا نداء الوطن اللي احتاجنا في هذه الساعه هذه اللي هي ساعه حرجه. وتجندنا انا والاطقم ديالنا ديال الشركه من اجل انجاز هذا المشروع هذا في ظرف جد وجيز اللي ما تجاوزش 24 ساعه. وان شاء الله بالنسبه للانتاج مستقبلا اذا تم تبني هذا المشروع ان شاء الله باذن الله سوف نتمكن من انجاز 50 وحده يوميا باذن الله من اجل انقاذ الارواح ديال المرضى ديال كوفيد 19. وكذلك بالنسبه لنا احنا هذه مبادره جد بسيطه جدا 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 مقارنه مع العطف المولوي ديال صاحب الجلاله نصره الله اللي ابان على العطف ديالو الشعب ديالو الحمد لله. وكذلك اشير اننا كنا سباقين الى طباعه المطبوعات البلاستيكيه مجانا التي اعطيناها المجتمع المدني والجمعيات. وخرجنا تقريبا ستوك اللي عندنا في الشركه كامل مجانا تعطى جميع الجمعيات ديال طنجه. وكذلك انبه كان نوجه واحد نداء للشباب المغربي اللي هو باغي يعمل شي حاجه للبلاد ديالو من اجل محاربه كوفيد 19 ان الشركه ديالي والمقاوله ديالي كتمنح له جميع الالات المتاحه اللي عندنا في المحل مجانا لاي عمل مجاني. Moudni Tarek, président directeur général du groupe STM. C'était avec un grand plaisir que STM en tant qu'entreprise citoyenne elle a accompagné aujourd'hui donc le développement de ce respirateur. Et c'est avec un très grand plaisir qu'il accompagnera le futur de ce respirateur, à savoir sa fabrication et sa mise en vente au cas où on a les licences et les autorisations pour le faire. Comme vous avez bien vu, donc ce respirateur, donc, il a un certain nombre d'avantages par rapport à ce qu'il y a un petit peu sur le marché. Donc déjà en termes de coût, rien que le prototype il a coûté moins de 2000 dirhams, sachant qu'une fois fabriqué en chaîne, donc il va coûter beaucoup moins. Les pièces détachées pour fabriquer donc ce prototype existent en abondance sur le marché local, donc on ne sera pas bloqué par des importations et des pièces qui n'existent pas.
Aussi, donc, ce respirateur, il est portable, sachant que quand il faut déplacer des malades d'un point à un autre, d'un hôpital de chez eux vers l'hôpital ou d'un hôpital vers un autre hôpital, donc on peut le faire avec cet équipement-là, donc qui ne va pas nécessiter grand-chose parce qu'il est doté d'une batterie qui lui permet quand même de tenir 3 heures. Donc ce produit-là, normalement, il fait partie donc, des équipements essentiels par la crise qu'on est en train de vivre aujourd'hui. Et le fait que STM ait poussé ce produit, le fait qu'il s'est investi à le développer, n'est qu'un geste citoyen parmi les autres et on espère pouvoir faire plus pour notre pays. أستاذ الزياني مصطفى كلية العلوم والتقنيات التابعة لجامعة عبد الملك السعدي. سعيد اليوم أن نتكلم عن مشروع طور بكفاءات مغربية 100% تحت إشراف يعني أحد الطلاب المغاربة بالديار الأمريكية، وهو عبارة عن جهاز تنفس اصطناعي مطور بطريقة يعني جد متقنة، ويعني تعتمد على بعض المكونات الموجودة في داخل الساحة حتى نتمكن من المساهمة بطريقة ما من يعني لتقليل أو لا تقليص معاناة المغاربة من جراء هذه الجائحة. بالنسبة لنا كأطر جامعية سعيد جدا بالتواصل مع بعض الكفاءات المغربية، وعلى رأسهم الطالب المغربي الذي طور هذا المشروع بإمكانيات ذاتية وبشراكة مع بعض الفاعلين على المستوى السوسيو اقتصادي.